السلام عليكم، مرحبا بكم عند مجوهرات جلاوي لبيع وشراء الذهب الجديد والمستعمل. واش راكم؟ صحة bien. راح ندير لكم live خفيف ظريف كالعادة، كي نجيب لكم l'affaire ندير لكم ال live، ما كاش l'affaire ما كاش ال live. Ça va؟ صحة bien. كاش شتا كاش برد، شتي وراي الله يبارك ما شاء الله، الله يقوي الخير ان شاء الله. قونا برك ال qualité اذا راهي تبان bien ولا راهي ناقصه ولا لاباس. خاوتنا بارطاجيو لنا ال live هذا، طنبوله ما بقاش ان شاء الله، اللي بارطاجي بزاف نماركيوها 4 خطرات 5 كيما الاخت اللي جات دارت الهدية ديالها. ماذا بينا تربحوا كاع ان شاء الله. شكون اللي راه في ال live معانا؟ ايطوال بيون. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اخت شراكي بخير؟ صحة لاباس الحمد لله. طلعنا شوية les vues هكذا، نقول لكم شي سلعه واش كاين واش ما كاش. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك فيك. خاوتنا بارطاجيونا ال live هذا بقوة باش نقول لكم شي سلعه واش كاين واش ما كاش. بديناكم بال bracelet Versace هذا، دخلنا في l'affaire. شوف شحال شباب الله يبارك. روعة، ربي يسترك، ربي يحفظك اختي، بارك الله فيك. راني بارطاجيت partage، هاي خرجت déjà partage. ايطوا بريون partage كابريسا. OK خويا، العالمية خويا، العالمية كابريسا.com. الصوت ماشي مسموح مليح، ممكن ال volume بالك ولا قولونا هكذا. 29 30، زيد طلعونا شوية les vues ونوريكم السلعة اللي كاينه تاع اليوم اللي راهي واجدة، l'affaire تاع اليوم. كابريسا القوة اخويا العالمية. abonnez abonnez في انستغرام كابريسا.dz. النجم هذا نجم الله يبارك، نجم coach كلش خويا كلش. مينا ياسمين السلام، السلام اختي واش راكي؟ بخير صحة لاباس الحمد لله. الصوت راهو منخفض، الصوت راهو منخفض. السبب وشنو هو السبب زعما؟ الله يرزقكم حيث لا تحسبون، امين ان شاء الله اجمعين ان شاء الله. قلنا هكذا اذا راه الصوت عاود ولا ما ولاش. ما راناش نسمعو وهكذا. كيف رانا نسمعو مليح. يا bien bien الحمد لله. خاوتنا نبداو على بركة الله. رانا نسمعو مليح، راني نسمع. يا bien، يا bien. نسمعو bien هكذا. نسمعو يا bien. نبداو بال bracelet هذا. خاوتنا بارطاجيو maximum، قنبلة ما بقالهاش ان شاء الله. la fin تاع شهر كالعادة دي بارطاجي بزاف، راح نكتبو اسمو 3 خطرات 4 5 خطرات. هكذا la voix تبان bien. قلنا برك la voix الا راهي تخرج ولا ما تخرج. ونبداو لكم بال bracelet هذا المستورد بسعر l'affaire. دي 8 ملايين و 600، 8 مليون 600. هذا محسوب 850 غرام، 850. هذا شوف الله يبارك شحال شباب. هذا ال système ديالو باش نوريكم برك كيفاش يتفتح كيفاش يتغلق. وهذا système رائع، هذا ما يتجبدش هكذا، هذا هكذا تفتح هكذا يتغلق هكذا. هذا système رائع. قلنا 8 ملايين و 610 الف. عندنا les boucles هكذا فيهم 3.85 دي 840 غرام، 3 و230، 840 غرام. 3 و220 ألف. مستوردين بسعر l'affaire، 3 و220 ألف. خوتنا بارطاجيونا ال live هذا بقوة. عندنا هكذا 2 و570 ألف، 2 ملايين و570، شابين ما شاء الله. même système تاع ال fermoir مزيرين bien، كي تلبسو يبانو حاجة شابة. 2 و570، 840 les grammes ديالهم، 840 ألف. l'affaire هادي دخلت سلعة البارح، درنا لكم l'affaire اليوم même سومة، نقصنا لكم 10,000 في الغرام فيهم اليوم، 840. حنا كي ساعدونا نساعدوكم، صدقونا غير ما بروفيتيو في الناس، نديو حقنا وبالك من داك غير تحت حقنا كاع، mais معليش normal. le plaisir كاع كي تلبسو تهضروا علينا هضره شابه بلي نبيعو بسومه مليحة ونستقبلوكم استقبال مليح، هذاك هو الصح. راني partager live برك. فاطمة زهره partager الاخت، partager، راح نماركيوك ان شاء الله. اللي partager بزاف، خمس خطرات، ست خطرات، اربع خطرات. عندنا هكذا 8 ملايين و470 ألف. قوة الله يبارك قوة. راهم كي يتلبسو حاجة واحدة أخرى. الذهب هو شوف صح شباب، mais كي تلبس فيه نظرة واحدة أخرى، تلبس باش تقدر تشوف حاجة إلا شابة ولا ماشي شابة. قلنا 8 ملايين و400، 840 كيف كيف. شوف السلعة مارك الله يبارك، 4 ملايين و390 ألف. شابين يعمروا العين، لاتشيتشي سومة تاع l'affaire، importation ب 840، 840 ألف. شوف الله يبارك، خليهم يضغطوا شوية هاي. ما قال اليوم هاي ضعيفة الحالة بزاف، 26. واش كاين؟ واش كاين؟ page ماهيش تبان، لا تلاوي ماهيش تجيب l'affaire، ما فاهمين والو. كاين هكذا فيها 9 grammes quatre، 7 ملايين و900 ألف. هاي 7 ملايين و900. هادي لازم ندير شوية على l'appareil باش تبان. هذيك درنا.